انت منزلي تلقاش عنده الكارت هذه. معناتها منزل بورقيبة كانوا عيطوا لها في اي هاك منزل بورقيبة كي كانت شادتها فرنسا. موجود كل شيء، restaurant ات، كباريات، الملاهي الكل موجودة في منزل بورقيبة، والتربية والاخلاق والنظافة واللبسه والدنيا كل عند منزل بورقيبة. فما 5 قاعات سينما في منزل بورقيبة، رغم العدد معناها 20 pour 25 000 habitants، فما 5 قاعات. فمسكن اللي فيها وليدات ولدي اللي قاعدوا مفردين، وانا مرة كبيرة ما عادش عندي جهد، والراس الشيء مريض جلطة ويعدي هون مسكين، طب قلب والاعصاب والدم والسكر. ما عندي غير الدم والسكر والكلاوي والدنيا كله. كنت لاباس تاخذ الشوفري ليا تونا ماسك الاخر الواحد يعيش الاخر مزيده اخرى، الاخر يشوف بوله بلا ضوء مع تمدني. قلت له انا اللي خلقت ما بوله تاع ضوء مش على فوق راسي. ما فماش لا دعم لا حتى شيء، مش قاعد الدعم، مش قاعد الدعم. لو ما تصرفش انت على الفلاحة وما تكهدش ما تجيك شيء. Donc السياسة اليوم دخلناها في كل شيء، c'est pour ça البلاد مش قاعدة تتقدم. وانا جاي نقولوا خاطر quand même كنت 5 سنين كنايب نعرف شنو نقول. فرحوا الناس احنا اقسم بالله، شوف راهي ما عنديش ربما توا les paramètres باش نحدد بالتفصيل الاطار الكرونولوجي باش تكون فيه. نجموا نقولوا في كل اقل من عامين، اقل ال saison 2022 تبدا الملعب الافريقي المنزل بورقيبة يلعب في الاستاد الجديد. انا نقول لك اقل. عندي انا اوراقي انا نتاع فلوكتي، وعندي دنيتي ومحلاني، وانا ما نكذبش عليك حتى جماعة الدرن راهو كي يشدوني والله يسيبوني خاطرني فقير الحال.